السلام عليكم ورحمة الله، يا رب جميعا بخير. ان شاء الله يوصلكم الفيديو وانتوا في احسن حال. هنعمل النهاردة الكب كيك الحادق، مكونات حلوة جدا، طعمه حلو قوي. ان شاء الله الوصفة تعجبكم وينفع للمدارس، مش لازم نعمل فراستنج لو احنا هنديه الولاد في المدرسة. هنشوف الوصفة. هنحتاج تقريبا عندنا كل حاجة في البيت، هنوظف كل الحاجات اللي عندنا. عندي كوباية ونص من دقيق جميع الاستخدامات، 2 بيضة بحرارة الغرفة، ونص كوباية حليب، ومعلقة من الساور كريم، ممكن نحط زبادي، وعندي نص كوباية من الزبدة السايحة. عندي زعتر حوالي نص معلقة، نص معلقة مستردة، ممكن استبدلها بفلفل اسود. وعندي جبنة شيدر معلقتين، وجبنة برمجان معلقتين، نص معلقة من الملح، وعندي معلقة ونص من البيكنج باودر. وعندي خضار، بصل مفروم معلقتين، ومعلقتين من الفلفل الألوان، وطماطمة مجففة مقطعة. ممكن استخدم اي حاجة انا عايزاها، او اي لحوم يعني تكون مستوية، اي حاجة متوفرة بنحطها. هاخد الخضار على النار بنقطة زيت صغيرة واشوحهم واسيبهم يبردوا. بنزل بالحاجات الجافة، المستردة، ممكن لو مش عندي احط فلفل اسود، اي اعشاب انتوا عايزينها او بهارات تحطوها. وبنزل بالملح والبيكنج باودر والزعتر واقلبهم، اديهم تقليبة كده كل الحاجات الجافة. وبعدين هاخد بقى الحاجات السايلة مع بعض، البيض اقلبه، وبعدين هنزل بقى بالحليب. الحليب انا معايا معلقه من الكريمه، مفيش هنحط معلقه زبادي، ما عنديش برضو زبادي احط على اللبن، ازود شويه صغيرين واحط معلقه صغيره من الخل، بيدي طراوه حلوه قوي للكب كيك عموما. لما يعني الحلو او الحادق بتبقى حلوه قوي. بقلب كل المكونات السايله مع بعض، يعني تقليبه كده حلوه علشان يمتزجوا. وبنزل على خليط الدقيق، سهل قوي، ولا بنضرب ولا بنعمل، يا دوب بنقلب المكونات، ما بتاخدش وقت نهائي. وبقلب علشان كله يختلط مع بعضه. عايزين نحط زيت بدل الزبدة، اي حاجة ممكن نستبدلها، مفيش مشكلة. الحاجات الموجودة عندنا، سواء حاجات مثلا الخضار، او ان انا استبدل الاعشاب باي حاجة تانية. ونزلت بالجبنة المبشورة البرمجان، برضو ممكن احط اي نوع جبنة انا عايزاه. والخضار هنا بارد، ما بنزلهوش سخن، عملته وسبته يبرد، يدوب تقليبة كده على النار علشان ما يبقاش ني. والطماطمة دي مجففة، برضو ممكن استغنى احط اي حاجة انا عايزاها. دهنت بقى القالب بتاع الكب كيك، وكده ربع كوباية تقريبا على حسب حجم الصينية اللي هخبز فيها. وبسويها، والفرن عندي على 180، خدت حوالي 22 دقيقة. هعمل بقى فراستنج، عايزين نكتفي بيها كده، ناخدوها مثلا زي السندوتشات، مش لازم نحط الكريم شيز. وهحط كده زي معلقة صغيرة من الكاتشب، بتدي طعم ولون حلو قوي. وبحط الكريم شيز بقى، نحطها بأي شكل احنا عايزينه. وبعد كده هاخد شوية من الماسترد وانزلهم عليها، بتدي برضو منظر وطعم جميل. ان شاء الله الوصفة تكون عجبتكم، في انتظار كومنتاتكم، واشوفكم الفيديو الجاي. باي باي.